هذا اللي صار بعد ما عملنا عرض 25% بمطعم شلال السوري. اليوم حتكون تجربتنا بمطعم الشلال السوري، سمعت عنه كثير وجايين نجربه سوا. تفضل. اللي لفت لي نظري أول ما دخلت الريحة، ريحة البهارات والسمن العربي بتحسسك حالك بالشام، بحارات الدمشقية. خلينا نجرب سوا هلا الشيش براك. الله عليك. نجرب crispy. الله، الريحة بتغوب القلب. على صحن التبولة مع حلال fresh. طبعا أنا مجهز شو قدامي، صحن الجوانح المشوية والفخاد. المنسف الأردني. الله، هاي جميل. بسم الله. إذا كنت من عشاق الأكل السوري وحابب تعيش اللحظة، لازم تجي تجرب مطعم الشلال السوري. وحيكون عنا جائزة غدا لشخصين بيختار وجبة كل أسبوع، بس شرط تكتب لنا تعليق حلو على الفيديو وتكون متابع الصفحتين، صفحتي وصفحة المطعم. والسلام.